الزلزال باقي تيضرب كل نهار وباقيين خايفين، ما كاين حتى شي واحد يدخل الدار نهائيا، كلشي الناس خاويين الديور. وما الخامس ضرب حتى تزعزعت، كلشي الناس هربوا مع الخمسه تقريبا، مع الخمسه كلشي هربوا الناس، وتزعزعت الارض تحركت هربنا، حنا كنا قاعدين هربنا خوينا خاويين يدلي، هربنا من حدا الحيوت، كنا قاعدين في الظل كلشي هرب العباس، خايفين ليل ونهار تتغمض وكاين على بال، الا تحركت هي الميكا تنوض تهز الميكا، شي ميكا الا تحركات تتمثل لك واش هذاك الصداع اللي جا. يمنع عليهم نكونوا خايفين، حيت جربنا حتى حنا احساس كان صعيب بزاف، وعندنا وليدات صغار وحياتنا ديالنا طايحين، من طبيعه الحال نخافوا. الا كنا كنضحكوا راه كنسيو غير شويه وصافي، صعيب. حتى اليوم حسينا به، البارح حسينا به، وخفنا ثاني نفس المشكل، كل نهار كنحسوا به، يا ذاك النهار جا قوي وهاد الايام تنحسوا به شي شويه. البارح مع الجوج قسمين قبيله ثاني مع ديك التسعود الصباح كنكونوا ناعسين كنحسوا به. طبيعه الحال قبيل غير بنتي خرجتها صغيره قالت لي واش ماما خفت من الزلزال، ديما كتخاف. كنحسوا به، كنحسوا به في الارض، عاد اليامات كنحسوا به، لا ما كنهربوا، شكون كنبقاو في بلاصتنا وخايفين. اي لحظه كدوز كنخافوا كنقولوا راه يمكن بحال المره الاولى. باقي تيضرب كل نهار عندك، مع 11 الليل وثلاثه الصباح والوحده النهار، ثلاثه المرات في النهار تيضرب عندك، 11 الليل ثلاثه الصباح، ثلاثه الصباح والوحده الصباح. تفكر تنتخلعوا عندي واحد جته مريضه انا بالسكر والقلب، الدمرات اخويا نكذب عليك. انا نهضر على قولي انايا، انا حسيت به اليوم وحسيت به والبارح مع الصباح، فهمتيني؟ لا قبيله حسيت به، وغوت انايا غوت، لا قبيله حسيت به، عرفتي الله تكيت، حسيت بالدنيا مشات وجات بيا، اش غادي ندير؟ غادي نوض نهرب ونغوت، اش بغيت ندير؟ غادي نوض، من طبيعة الحال، ولي فينا الرعب، تتنعس وانت مرعوب، غادي وانت مرعوب، واخا في الخيام. حيت داكشي اللي شتيه راه ماشي هو، راه صافي داكشي راه صافي عاش معاك الرعب، صافي وليتي مرعوب. انا اصلا في السكر تندق الانسولين، تندق جوج غابي هذيك البطيئه والسريعه، مشيت عندهم عبروه لي لقاو عندي 3.44 64.